طنجة نيوز، أول موقع إخباري بشمال المغرب. السلام عليكم. انا جيت نحكي لكم على الحكاية ديالي اللي وقعت لي. انا جيت نحكي لها واحد الوحش تاع واحد الوحش. جيت هنا نخدم على والديا. جيت نخدم على والديا. احنا هنا انا واختي بوحديتنا، ما معنا حتى شي واحد، وكرينا على واحد البويت على قد الحال، وخدامين على هذيك انا واختي، كنتعاونوا انا وهي وتيك الوحش. وعندي بابا كبير في هذيك، عندي بابا كبير في البلاد، بابا ويما والديا على قد الحال مساكن، ما خدامين شي وهذيك ما خدامين شي، وحنا اللي كنخدموا وكنسردوا لهم. وجات الوحش هذا جبرنا ضعافين، وقف وبقى كيدي هذيك عليا، كيتحكم فيا، كيقول لي كل نهار عطيني، كل نهار كيقول لي كنتي انت خدامه طبر عليا. ما بغيتش، ما كنا كيقول لي طبر عليا، ما كنبغيش نطبر عليه. حتى واحد النهار وقف عليا قال لي عطيني النمرة ديالك. قلت له انا النمرة ما كنعطيها لحتى شي واحد. قال لي هيدا، قلت له اه. قال لي وصافي سير دابا. قال لي دابا الله لا خليتها فيك، دابا الظروف غتجيبك لعندي. ديك الساعات بقى هددني قال لي هذيك انا ما ديت ما جبت، كحسبني غير كيهضر صافي. نهار الاثنين 6 وقفه تعرض لي وقال لي شوم لي واحد الخرقة في خنافري، وانا باش نغيب، شوم لي باش نغيب. ومشى عمل لي الشفرة فوق في عنقي، وداني معاه لواحد الدار المهجورة، وما فطنتش براسي، طفطنت راسي نحسه قدامه، وزول لي اللباس ديالي، وقع اللي وقع. في الصباح ملي فطنت ضربتني الفيقه، قال لي اللي عطا الله عطاه، دابا عندك جوج الاختيارات، غتجمع الحوايج ديالك وغتخوي الحومه، هي الا ما جمعتي الحوايج ديالك خويتي الحومه غنقتل لك اختك. وانا خفت ادي لي اختي ومشى تابع فيا، انا خرجت لولي وهو خرج مورايا. الساعة تبعني، ملي تبعني جيت تبعني للدار، بقى كيعسس عليا حتى نخرج. مشيت جمعت الحوايج ديالي وبقيت كنبكي، خرجت جمعت الحوايج ديالي وخرجت. ملي خرجت هو بقى هابط مورايا، تركبت في التاكسي غير مشى طلع هو فحالو ورجع فحالو للدار. صافي طلعت للمحطه وبقيت تما مخبعه، في المحطة، لا ماكله لا شراب. بقيت كنبات تما في المحطة محيده، في القيله كنقيل ندور، وفي الليل كنجي نبات في المحطة. بقيت كنبكي تما حتى واحد النهار بقيت كيجيني كل نهار الجوع، كيجيني الجوع. ومشيت لواحد الطرو الزبل حاشاكم، واحد الطرو، وبقيت كنفتش فيه ما ناكل، غير نحلق الحنجرة ديالي غير ما نبقاش بالجوع. وبقيت هيدا كنفتش في ديك الطرو، وبقيت جالسة بحال شي وحده متشرده هذيك. بقيت كنقول الناس في الديور ديالهم وانا مسيبه في هذيك، كنقول يا ربي غادي يوقف عليا، غادي يوقف عليا العائلة ديالي يخرجوني من هاد الورطة اللي فيها انا، وما جبرت حتى شي واحد في معايا، بقيت غير انا والله. صافي مشيت للمحطه، وبقات ديك واحد الولد، واحد الراجل تما كيقطع الورقات، هو بقى كيقول لي شي عندك، وانا ما بغيتش نقول له اللي عندي، بحال اللي تزيزنت. صافي بقيت قارمه، بقيت كاعي كنبكي. قال لي غنعرف احسن حاجة غنقي يا غنركبك في التاكسي وغنطردك الحومه الحداد. من الحومه الحداد هضر مع ديك مول التاكسي، قال له هاد البنت هادي ما عندها شي مشكل وما غاديش تقول لي، دابا انتينا غديها الحومه الحداد وغتخليها نزلها تما وهذيك. صافي بقيت كنبكي مع واحد الدار، وجا واحد الراجل قال لي شي عندك، ما بغيتش نقول له. وواحد الراجل كيعرف واحد المراة في كاسابراطا، صافي قال لي انا عقي فيك هذا الخير على هذيك على وجه الله. صافي ساعد داني المحل الكاسابراطا عند واحد المراة، بت مع هذيك الليلة، بقيت كنبكي ما باتش بيتا كنبكي في الليل. قالت لي ديك المراة واش عندك شي مشكل، ما بغيتش نقول لها. قالت لي شي عندك شي حاجة، قلت لها كذب، بغيت هذيك الراجل، قلت لها اختي هذيك اللي كاين واللي كاين. صافي ما بغيتش نقول لها. قالت لي راه la carte ديالك، عطيتها la carte ديالي. قلت لها الصباح، قلت لها خالتي انا نمشي نجيب الحوايج من الحومه الحداد. ملي جيت الحومه الحداد تلاقيت واحد تلاقيت واحد هذيك، تلاقيت العيلة د عمتي تما، العيلة د عمتي تلاقيتها تما في الحومه الحداد. قالت لي فيكون، ما بغيتش نقول لها، بقيت كنبكي صافي. قالت لي يلاه نزل، يلاه خوتك حماقوا عيا ما يفتشوا عليك وما جبروكش، الدنيا مقلوبة عليك. ما بغيتش نقول لها صافي. ديك الساعة داوني، مشيت للعيادة، عمتي ركبتني كنمشى لهاديك، كان عندها شي شغل، ركبتني في واحد التاكسي وداني، قالت له نموطع فلان ديال الدار ديالي. صافي طلعتني ونزلني في الدار. صافي نزلت وانا بديت طالعه هايده شوية، وانا شفت ديك الوحش وانا نرجع، خفت منه ورجعت في حالي وشبرت التاكسي، شبروا لي التاكسي وكنرجع لكاساباراطا في وسط الشارع. بقيت كنبكي تما، كلشي كيقول لي شي عندك شي عندك. صافي مشيت لوسط في الشارع، بقيت تما كنبكي، قلت لهم انا غننتحر. صافي صونيت على اختي والعيال د عمتي، قلت لهم انا سمحوا لي انا غننتحر، قلت لاختي غير اسمح لي انا غننتحر، ما بقى عندي حتى شي حل. قلت لها انتينا في الخطر، انت انا هددني بديك الوحش بك، انا خصني انتينا تعيش وانا غنموت. صافي دخلت في وسط الشارع، كلشي كيطيط عليا حيد حيد، ما بغيتش نحيد، بقيت كنبكي تما، قلت لهم انا غننتحر. صافي جات واحد المراة نقاتني ودات لي التليفون وعيطات للعيلة د عمتي، قالت لها واش ديك قالت لها العيلة د عمتي، هضرت مع ديك المراة قالت لها الله يرحم لك الوالدين، ركبت ديك البنت وجيبات دابا لها عندي. وديك شقات ديك المراة دات لي التليفون وركبتني في التاكسي وداني عند العيلة د عمتي. صافي داوني تما اختي خلاوها في الكوميساريه، مشات تكراري، وانا بقيت مع العيلة د عمتي وداتني للكوميساريه. داوني الكوميساريه وطلعوني فوق لابينوس سخفانه، هذه ما بقى في ديك الحالة هذيك، ما بقاش شي عقله حتى على راسي، حتى شكون انا، خوتي ما بقاش شي عقله عليهم. خي ما بقاش كيقول لي انا اختك، انا خاك، كنقول له انت ماشي خي، اختي ما بقاش شي عقله عليها. كلشي كيقول لي حنا العائلة ديالك، كنقول لهم انا ما عندي حتى واحد، انا مقطوعة من الشجرة، ما عندي حتى واحد. بقيت كنبكي تما، صادوني هذيك علقوا لي صويرو، وتما بقيت مسخفانه، بقيت كنبكي. وتما تحطمت الحالة ديالي، ما بقيتش عاقلة حتى راه شكون انا. ساعة جابوني للدار، بقى كديك الشي كيزاد نهار على نهار فيا الناس، ما بقيتش كنشوف النهار اللي وقع لي ديك الحالة. صافي جيت للدار، خلوني عند العائلة هذيك العائلة د عمتي، بقيت معاها تما. الحومه ديك الجهة الفوقية كرهتها، كيوقع لي غير باش يهبط لي، كنجي النعاس كيوقف عليا هو، كيوقف عليا هو، كيبان غير هو ديك الوحش غبرطي. مرضت بالمرض النفسي، شربت ديك الادوية، كاين الا ما شربتي ديك الادوية ما كنعسش. عم الله شنو غنقي في راسي.